علاش احنا الهوية نتاعنا نغيبوها؟ علاش مجلس النواب كله بالكرافاتات؟ علاش ما يكونش باللباس التقليدي كله؟ اسمي محمد الماكني، الصنعة ذي من اللي عمري 14 سنة وانا نتعلم فيها. جيت نتعلم حطوني عائلتي في الشيء هذا حتى تعلمت به. نخدم عند عرفي برا، نجيب قهوة، نجيب كذا، حتى بشوي بشوي تعلمت الصنعة. حتى اليوم وليت معلم، نخدم في العباد معايا، عندي خلف تخدم معايا، شبان صغار ومنهم ولدي معايا. ما نجحش في القراية تعلم الصنعة، حبيته يقرا لكن قرا لل sixième وخرج. تعلمها في الحانوت، تكوينه ما يجيب حتى شيء. في صنايع اخرين من الصناعة التقليدية، الصانع يلزم يتعلم في حانوت المعلم بشوي بشوي لليوصل. هذاك من عمره 10 سنين تو لنا في الحانوت، حتى تو عمره فوق ال 25 سنة. وهذاك مثلا وصل نص خدمة، مازال ما كملش الكل، نصف الخدمة هذه. هذاك النقشه هذه، الصنعة هذه تحب لها الصبر، تحب لها قاعدة. السنة تو الاولاد نتاع تو تقلق، ما عادش يحب الحصر. شهر على الزيادة ماكينة ما تلعبش، كل باليد من تبدا لين تتم، ليل توفى بالحديد كلها باليد. هذه جب حرير نقش 1500 دينار والمسموع مدفوع. OK. باهي، فما واحد اللي هو انا العبد لله نفصل ونركب الحرج هذايا، ثم بعد تمشي للبشمار هذايا اثنين، من بعد تجي تمشي لهذا ثلاثة، ومن بعد تمشي هذا القيتن أربعة، ومن بعد تجيني أنا نكمل لها الخدمة هذه خمسة، خمسة يدين. كانت برشا لباس. أنا كنت عند عارفي اللي نخدموه يبيعوا كل في الصيف، ثماش واحد ما عندوش جبة، الناس كل تلبس الجبة وجبتنا مذخمة. هما تو علاش مثلا يقولوا سمى سفير في البلاد الفلانية يقدم اوراق اعتماده باش لازم يلبس جبه. علاش لابس كسوه؟ يشري جبه، حتى سواقي يشريها ويلبسها يتقدم بها اوراق اعتماده باش يعرفوه هذاك التونسي. منين تحب تشجع الصناعة التقليدية نتاعك انت؟ اذا كان انت ما تدعمهاش وما تشريش من عند منين باش تتعلم؟ هيك نخدم انا نبيع جبه في العام باش نعمل بها حتى الماء ما تشربينيش. هو هذاك يكبر غوديك ايش يعمل؟ لازم يعمل محل، يعمل دار، يعمل اسره باش يعيش. ما عادش صنايعيه، قلت الصنايعيه. الصنايعيه قلت، تو الصنايعي اللي يمشي ما عادش يتعود. الجبة التونسية، جبة تونسية تقليدية الأصلانية، كما في صفاقس، كما في جربة، كما في كذا، كما في توزر، إلا في القروان يلبسوا الجبة أقصر من التوانسة، يلبسوها ملفوفة شوية الفوق في اللباس نتاعهم. ثم الجبة بالشمس، هذه اللبس نتاع شكون يلبسها؟ يلبسها المفتي، مفتي نتاع تونس هو اللي يلبس بالشمس، اختصاصه به هو، لأنه الجبة هذيك ما يلبسها حتى حد. تلقاها ثلاثة منا وثلاثة منا، دورات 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 دورات. لا ما فماش لا موضة في الجبة، ماهيش موضة الجبة. الجبة ما تموتش، حتى لو عندك جبة عمرها 50 سنة تلبسها تلقاها موجودة. في الصيف نلبسوا الجبة القمراية، ونلبسوا الجبة ستاكرودا، ونلبسوا الجبة الحرير نتاع المناسبات هذه للعرس، كتبان صداق كل شيء. اما عندك جبة قمراية شخمة وجبة قمراية بيضاء. ثم في الربيع عندك جبة، في الربيع تتلبس جبة الخمري وتتلبس الجبة السوستي في الربيع، لأنه السوستي صوف وحرير مخلطة. وفي الشتاء نعملوا جبة شتاء، عندك الخمري غامق يتلبس في الشتاء وفوق منه البرنوس، فهمتني؟ ونلبسوا كسوة كاملة، مثلا الجبة كسوة كاملة، نقول لك لابس تبديلة. وشنية نوع التبديلة؟ التبديلة تتركب شوف من البدعية والفرملة والمنتين والجبة والسروال جولف، 5 قطايع. على السما برانسي هو اللي يعمل جب يعمل برنوس، والتيرزي يعمل مثلا الفرملة والمنتين والبدعية، ثلاثة هذوم، هذا يتسمى التيرزي، يكمل مع البرانسي اختصاصي نتاعو هو. تنجم تلبس كيما جبة راجل، نجم نقص لها شوية في العرض والبعد، تلبس نفس الخدمه، نفس style، فهمني؟ اما تتسكر شوية الفوق حتى الصدر الفوق، مش كالمراه، مش كالراجل. الدولة تشجع الدولة، علاش لا؟ تشجع الدولة واللي يرو تشجع، أعطيه مثلا capital باش يخدم، عاونوه كذا، عنده حانوت تعاونوه، عنده مثلا شغل ينجم. مثلا انا واحد من الناس كي يجيبوني وياخذوا من عندي مثلا برشا جبايب نتشجع، نولي عوض نخدم 4 نولي نخدم 10 بالسيف، نشجعه كطفل ويجي يخدم معي، فهمت؟ يخدم معي بالسيف عليه، نجم نجي نرومو نهربوش خاطر باش ياخذ مقابل. وقت ما ياخذش مقابل يقول فك عليا انا البنكه جاية هذه الديمينغو.